S'il vous plaît. Alors القليل اللي قلت لكم اشنو كيدير العمليه، هو le seul organe اللي كيبقى خدام من نهار نتزادو، من نهار من 40 يوم في كرش موادنا هو خدام، يتم الامانة امانته grâce على واحد le faisceau سميتو le faisceau de His. وانا هذا القلب اللي ممكن كيخدم مرتاح، بعض الوقت كيخدم عيان، ما تعيوش، لان هذا القلب يعني هو كخدام راه خدام خدام، ولكن الا زدت كرفتو الا بغى يدوز 80 عام ولا 90 عام يدوز لك واحد 60، وترجع على واحد الوقيته خصو يخدم فيها حتى عيا ويديمو الامانة امانه، ما جاش شي مرض اخر، كانت المسائل طبيعية جدا. Donc ها le cœur خدام. Donc شكون اللي كيعيا هذا القلب؟ الماكلة ان فاش كتمشي تنعس وكتاكل كتخليه فعود ما يمشي يرتاح، كيمشي يخدم على ديك المعدة، فعود ما يعطيك الطاقة للدماغ ديالك باش تنعس مزيان كيمشي للمعدة، فعود ما يعطيك الهرمونات الزوينة كيبدا يفرز لك الهرمونات الخايبة بحال الكورتيزون، يعني الهرمونات ديال الفقصه. Donc خصنا le cœur نريحوه باش ما ناكلوش في الليل. ثانيا قلة الرياضة كدير الشحوم، طلع لي كربوهيدرات في العروق ديالو كضرهم بهذيك المسالة هذه. عود مع 60 70 وقت العمر بيد الله نديرو لا عود هذا غتعيش حتى 80 ولا 90. هذا غير واحد الجهة ديال le cœur كيفاش خصنا نحافظوا عليه. المسالة الجوية ضربات القلب اللي بغيت نقول لكم غالبا كتكون من 50 60 حتى كتوصل 90 100 الناس العاديين. خصكم تعرفوا ما ضربات القلب كتكون هابطة انه ما تيتكرفش بزاف، وانه ممكن la durée de vie ديالو، la durée de vie وقت الحياة ديالو كطوال. يعني الناس اللي كيديروا مثلا 60 دقيقة 60 دقه في ال minute يعيشوا كثر، يعني هنا ما كندخلوش في القدرة الالهية، كيجيو حوايج اخرين. هذاك العملية ديال الضربات ديال القلب ما بين 60 و 90 ما حتى كتنقص le cœur كيكون مرتاح. يعني الناس اللي عندهم ما بين 50 60 70 تعيشوا اكثر من الناس اللي كيديروا 70 80 90 دقيقة. هادي كيفاش ديروا تعبروا، ملي بغيتو تعبروا ضربات القلب باش تعرفوا اش من genre نتوما فين كاينين، تكونوا ناعسين مزيان، ما واكلينش بزاف، ما دايرينش اجهاد بدني، ما كاينش اجهاد نفسي، يعني تكون مرتاح في دماغك. خاصها تكون ما بين 70، خاصها تفوت 75. الا فات 75 هنا كخصك دير النصائح اللي غادي نقول لكم عليها، اللي هي الرياضة، نقصان ديال الكربوهيدرات يعني السكريات، السكر الابيض، جوج بحوايج كينقصوا ديك الرياضة، نقصوا الكربوهيدرات، لانه الكربوهيدرات كيخدموه بلا قياس. كحسبكم غير المعدة اللي كتخدم بالليل، الا كليتو هذاك الماكلة ديال الليل وراه كتخدم معها حتى القلب، خصو يعطيها الاكسجين، خصو يعطيها سميتو surtout الاكسجين باش تلقى تقضي الغرض. باش تقضي الغرض غير بلاكم التكاثر والمعده، المعدة تنعتي راه خدامه، حتى خدمتي المعدة وكتخدم مع القلب aussi. L'activité cardiaque الا كنتي جيعان شوية وناعس تقدر تكون عندك 60، كنتي شبعان ونعستي غتطلع عندك 70 80، ايوا 70 80 بالنهار و70 80 بالليل، ايوا الله يجعل شي بركة. هذاك le cœur راه عنده des limites ديالو.